قولوا لهم شدة وقضى، وبخير صارت حالتي، والطيبة منا وانتهت، ما صاحب اي واحد بعد كافر صاحب راحتي. الله. قل لي ايش قبضت من الربع؟ من الاخوان ايش حصلوا؟ غير الحزن والنايحة. ومن دون كل هاي الخلق صاحت علي الصايحة. الصايحة. وتصيحت وانا العثق لا كاظة ولا لايحة. لا لايحة. الله عليك. ولا من تلقيت اللي اجت. لا تشلبت بالرايحة. الله. وقضيتها وين ما وفوا انطق واقول انطايحة. الله عليك. بس هسه لا كل شي انتهى، ومن الربع جريت اذن. وعرفت اخوي وشامتي، وشقيت كل صورة بعد خاف من اباوع بها حن واتذكر المو مالتي. الله الله الله. كم دوب ارد اسود وجهه. حشر. هم زحمة من مرايتي. الله. مليت من ضحكة كذب، كاف انا هم دم ولحم، كاف اضحك الكتالتي. الله الله. شنو يمنع فنهم اطق؟ لا والله. لو ينقطع عن الهوى، لو ما اعيش براحتي. لا والله مو هيك الحكي. الموت مو بيد البشر، بيد الله يوم وساعته. الله. قالوا لهم شدة وقضت، وبخير صارت حالتي. الله. والطيبة منا وانتهت، ما صاحب اي واحد بعد كافر ده صاحب راحتي. الله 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 الله. قولوا لهم. قولوا لهم شدة وقضت. وبخير صارت حالتي، والطيبة منا وانتهت، ما صاحب اي واحد بعد كافر ده صاحب راحتي. يا سلام. الما وقف لي بضي جمس. قالوا له باكر لو متت لا يوقف على جنازتي. لا يوقف على جنازتي. الله. لا يوقف على جنازتي. الله. وقالوا لهم عين البكت. جبت لها ضحكة ظل عمر، ضحكة أكبر من ولايتي. الله. ضحكة أكبر من ولايتي. الله عليك.